سلام عليكم، صباح الخير، يعطيكم العافية أعزائنا متابعين قناة بحرين ميكس. إذا في عندكم مشكلة تنزيل الماء يجي ضعيف من غسالات السامسونج أو أي غسالة إلكترونية، يعني الماء عندكم قوي بس لما ينزل في الغسالة يصير ضعيف. يعني إذا هي راح تغسل مثلا في نص ساعة تصير ساعة، ساعة ونص بسبب ضعف الماء. فالمشكلة دائما تصير في هذا. شوفوا، تفتحونه، شوفوا هذا ال seal، هذا هني موجود seal، تجيبون إلى مسمار أو أي شيء. شوفوا هذا ال seal ينشال طبعا بسهولة. أنا عندي واحد من قبل مشيول، شوفوا لما ينشال ينفتح يصير مجرى الماي أقوى. يعني بس افتحوه من فوق هني، سهل شيء، لأنه مجرد تشيلون هذا وهذا وتفتحون هذا ال seal، لأن هذا يسبب ضعف الماي بعد. شيلوا وجربوا، إن شاء الله تنحل لكم المشكلة إذا كان الماء ينزل ضعيف إلى الغسالة. يعطيكم العافية، وأتمنى أنكم تستفيدون من هذا الدرس. شكرا لمتابعتكم، مع ألف سلامة.